النسر والعصافير. أعلن النسر الفخور بقوته وبطشه أن السماء باتت ملكا له ولا يحق لغيره التحليق فيها، وهدد بأنه سيسرع دون رحمة كل طير يجرؤ على عصيان أوامره. فخافت الطيور وأطاعت أوامر النسر وكفت عن استخدام أجنحتها، وحط عدد من العصافير على رقعة أرض يقيم فيها قط شرس مغرم بأكل العصافير. تنبأت العصافير للخطر الذي يهدد حياتها وتشاورت بحثا عن طريقة للنجاة من مخالب القط وأنيابه. ثم اتفقت بعد نقاش طويل على أنها إذا جعلت من القط صديقا لها فلا بد أنه سيشعر أنه مسؤول عنها ويتخلى عن عدائه لها ويبدل طباعه. ولما أبلغت العصافير القط بقرارها شكر العصافير ثقتها به، وأقسم أنه سيكرس كل ما يملكه من قوة لحمايتها والدفاع عنها. فأمنت العصافير، وإذا صباحا أفاق القط من نومه وانقض على العصافير يريد اقتناصها، فخافت خوفا شديدا واستخدمت أجنحتها هربا من القط، ووجدت نفسها مضطرة إلى التمرد على أوامر النسر، واكتشفت كم كانت مخطئة يوما اختارت عدوها لحمايتها. وأحست جميع الطيور ببهجة فريدة وطارت متجهة نحو عش النسر كسحابة سوداء مخيفة. زعق النسر غاضبا ووثق بأنه مصيره الهلاك، فخاف وقال: لقد كان مجرد مزاح، أما السماء فملك للطيور جميعا. وما إن سمعت الطيور قول النسر حتى اندفعت تطير عبر السماء الزرقاء مزهوة بانتصارها.